انه الشركات الكبيرة دي هي اللي بتاخد 80% من دعم الطاقة. فانتي عمالة بتزودي بتلعبي في منطقة كلها ليها علاقة ب20% بس من الدعم. عايزة فعلا تقللي الدعم، لازم تتصرفي في الكتلة الكبيرة من الدعم اللي بتروح لعدد قليل قوي من الشركات. في دعم الطاقة في دعم مفيد ودعم مضر. الدعم المفيد زي الدعم الكهرباء في الريف للفقراء، ده مفيد جدا. مثلا انه يبقى فيه كهرباء في البيت، ده بيساعد على تحصيل التعليم، ده بيساعد المواطنين ان هم يستخدموا وسائل للتدفئة وللطهي اكثر ودودة للبيئة مش مضرة، زي مثلا البوتاجاز بدل الموقد او بدل الحطب او كده. فده دعم مفيد. دعم الطاقة اللي رايحة للنقل العام ده دعم مفيد. لكن الدعم المضر هو جزء كبير من وصفه هو اللي بيروح. الأمثلة الواضحة عليه عندنا في مصر الشركات الكبيرة اللي بتستهلك طاقة كتير، جزء كبير من الدعم ده بيروح لأرباحها لأنها شركات احتكارية، وجزء من الدعم ده بيروح لو بتصدر أسمنت، لو بتصدر أسمدة، لو بتصدر حديد، بيطلع بره بيفيد أوروبا وبيفيد آسيا مش بيفيد المصريين. معظم دول العالم فيها سعر صرف ومدار مش سعر صرف حر، بالذات في حالة دولة بتستورد كتير وبتستورد سلع أساسية، بيبقى أي زيادة كبيرة في سعر الدولار معناه عبء كبير على الدولة عشان توفر البنزين وتوفر القمح وهكذا. كام شهر اللي فاتوا في ضغط كبير على الدولار، انه الدولار بيخرج من مصر دولارات، وفي انه الجنيه معرض انه قيمته تنخفض تاني. اللي حاصل انه من ساعة ما ابتدينا البرنامج مع صندوق النقد، البنك المركزي بيحوش على جنب في الخباثة كده شوية فلوس علشان لو اتزنق، لو اتحط في موقف زي اللي احنا فيه النهاردة الجنيه ما ينهارش تاني. وده بالظبط في الغالب بيحصل خلال الشهور اللي فاتت دي. يعني دي من النقط اللي الصندوق مش بيحب خالص يبقى فيه فلوس على جنب، عايز الفلوس تبقى واضحة وصريحة ومتاحة قدام الجميع. ولكن الحقيقة التجربة أثبتت أنه قدر من التحوط بشكل كده، يعني قدر من التحوط مفيد لحماية سعر الصرف. الصندوق بيقول انه المفروض انه مصر تزود الضرائب اللي عليها، ومقترح حزم الضرائب على الناس الاكثر دخلا واكثر ثروة، وده احنا موافقين عليه، ده شيء جيد جدا. في تجارب كتيرة في الدنيا فيها ده، معظم دول العالم فيها النوع ده من الثروات من الضرائب، والحقيقة انه مصر نفسها كان عندها كتير من الانواع دي لكن لغتها مع فترة.